السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم فيديو ديالي في اتم الصحه. اليوم جيت باش نشارك معكم واحد الكيك اللي كتجي صراحه زوينه وهشيشه، غير بسميت كتجي معلكه. كنتمنى الا عجبكم لا فيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا بواحد لايك وتخليو لي شي تعليق، ولا ما مشتركينش دخلوا تشتركوا. بالنسبه للمقادير وطريقه التحضير، عندي هنايا واحد نص لتر ديال الحليب، عندي كاس ديال دانون، وعندي كاس ديال سميده رقيقه ديال الحلوى، مع واحد القريصه ديال الملح لتصحيح الذوق، وعندي نص كاس ديال سنيده، عندي نص كاس ديال الزيت، وعندي الكاكاو المر. غنستخدم تقريبا 2 معالق، وعندي 3 ديال البيضات، عندي فانيلا، وعندي 2 خمارات. غادي ناخذ واحد الكاس ديال مونينيكس، وغادي نضيف ليه سنيده هي الاولى، وغادي نزيد عليه هذاك البيض. البيض طبعا بحراره ديال الغرفه. غادي نكمل هذاك البيض اللي عندي، وغادي نزيد هذاك نص كاس ديال الزيت عفوا. صافي، ومن بعد ما ضفت هذاك كاس ديال الزيت غادي نضيف واحد الكاس ديال دانون. انا عندي هنا ديال الفاني، صراحه ما خرجتش على الفاني. البنات انا هنا كنعتذر حيت التصوير توقف ليا، كيف ما شفتوا راه العناصر كلهم درتهم في الخلاط، مي عاد الخمارات هما اللي خليت حتى الاخر. يعني ضفت هذاك السميد وديك قريصه ديال الملحه، وزدت من هذاك الحليب اللي كتشوفوا غير نص كاس. يعني العناصر كلهم اللي كنت حاطه راني خلطتهم مع بعضياتهم، مي عاد الخمارات هما الاخرين اللي بحرشتوني درتهم. يعني حتى دورت هذوك العناصر كاملين، عاد باش درت هذوك الخمارات. منين ضفت هذوك 2 خمارات عاود زدت واحد نص دوره في المونينيكس، وهو الخليط كيف ما كتشوفوا. يعني راه حتى حاجه ما درقات، يعني اي داكشي اللي ما شفتوش راني قلتو. صافي، خديت واحد المول ديال الزاج، دهنته مزيان بالزبده، ومن بعد رشيته بالسميده. شتي كيف كتشوفوا الخليط عندي شويه خفيف، حيت السميد كيف ما كنعرفوا مازال كيشرب، باش ما تجيش شويه مدقسه، يعني باش ما كانت شويه خفيفه مزيان. يعني الا تبعتوا المقادير بالضبط راه غتجي غزاله وغتجي معلكه وهشيشه في نفس الوقت. صافي، انا صبيت داك الخليط اللي عندي. وبالنسبه للمرحله الثانيه انا عندي هنايا الكوك كيبقى اختياري، يعني لما كتبغيوش المذاق ديالو ما تستعملوش، ولكن الا كنتو كتبغيو الصراحه غير ضيفوه، راه هو اللي كيعطي واحد التعليكه لهاد الكيك. الصراحه كيجي معاه زوين زوين بزاف. انا خديت هنايا الكوك وزدت عليه بياض ديال البيض. بالنسبه للكوكو بياض البيض تيبقى على حسب الكميه اللي عندكم، واش الكميه كثيره، واش كتبغيو ديروا الكويرات كثار ولا قلالين. المهم كان بيضه وحده ولا 2، المهم على حسب الكميه ديال الكوك. صافي، وضفت عليه السكر كلاصي. صافي، وكنحركو مزيان حتى كيتخلطوا العناصر، وكنبقى كنشكل كويرات. راه الفيديو حاكم راسو، يعني كنشكل كويرات كنبعدهم شويه على بعضياتهم. صافي، ومن بعد الكيكه من كتنفخ راه ما كيبقاش هذاك الكوكا كيك، راه كيضرك. دابا تشوفوا معايا في المرحله الثالثه. وفي هذه المرحله يعني هنايا في الكيكه راني دخلتها الفران، يعني شعلت على درجه الحراره متوسطه غير من التحت حتى كطيب، عاد كنحمروها من الفوق. صافي، انا ضفت هذاك الحليب اللي بقى معايا. كيشتو كان عندي نص لتر ديال الحليب، خديت منه نص كاس اللي ضفت للكيكه، وهذا الشيء اللي بقى صافي غنخليه باش نسقي به هذا الكيك. صافي، انا تقريبا هنا عندي 12 حبه ديال الشوكولات. المهم الكميه على حسب الرغبه. صافي، وغادي نضيف هذاك كاوبيل. بالنسبه للسكر هنا بلا ما تحتاجوا تضيفوه، حيتاش
الشوكولاته كيكون حلو وهذا الكوبيل حتى هو كيكون حلو. صراحه كتجي هاد الصوص كتجي في هاد الكيكه زوينه بزاف، يعني كتسقى بها. صافي كنبقى كنخلط وغادي نرضى فوق البوطه باش يذوب هذاك الشوكولات ويتخلطوا العناصر. بالنسبه للشوكولات اللي انايا استعملت هو هاد كالا. صافي غنرضو فوق البوطه من بعد ونرجع معكم. وهي الكيك من بعد ما خرجت من الفران، صراحه هنا راه مازال سخونه. صراحه اول حاجه غندير وهو غادي نقطعها، يعني من الاحسن تقطع يعني قبل ما تزين، حيتاش الا فات حتى زينتوها عاد مازالين غادي تقطعوها كيتخربق لكم هذاك التزيين، يعني على حساب شنو دايرين. انا احسن كنقطعها هي الاولى مازال سخونه، باش حتى منين كتسقى كيدخل ليها هذيك السقوه كتدخل ليها مزيان، يعني كلها كتعلق ماشي بلاصه كتوصلها وبلاصه لا. وها هو الحليب وكوبيل والشوكولات اللي استعملت، اللي سخنتهم فوق البوطه. صافي كنبقى كنسقي هذيك الكيكه مزيانه بهذه الطريقه، يعني منين كتقطعوها كتسقى دغيا وبسرعه وكتسقى كلها. صافي كنسقيها مزيان حيت مازال كتشرب، وغادي ندخلها واحد شويه للثلاجه غير بين ما تبرد واحد شويه. ودابا من بعد ما خرجتها من الثلاجه بردات واحد شويه وتشربات مزيان هذيك السقوه باش سقيتها. صافي انا خديت هنايا بالنسبه للتزيين، يعني راه ما ما طلعش عليا شي تزيين غالي ولا شي حاجه، يعني انا هنا اكتفيت غير بواحد جوج ديال دانونات واحد غاني ديال الكراميل وغاني ديال الشوكولات. يعني خديت هذاك ديال الشوكولات ودرته في واحد البلاستيك وبديت كندير واحد الخطوط اللي عشوائيه كيف ما كتشوفوا. صافي وهكا غادي ندير حتى في ديال الكراميل، يعني نفس الطريقه غادي نعاود نديرو فواحد البلاستيك وغادي نثقبو من التحت وغادي نبقى نزين بواحد الخطوط العشوائيه. بالنسبه للتزيين راه كيبقى حسب الرغبه، يعني باش ما بغيتو تزينوا يعني تقدروا ديروا من فوقها شي اسوس ديال الشوكولا ولا اي حاجه يعني اللي متوفر عندكم. احنا كنخدموا بصراحه هي باللي متوفر عندنا، يعني ما كان نكلفوش على راسنا، يعني غير باللي عندك في الدار تقدري تزيني. صافي لهنايا وصل لا فيديو للنهايه. كنتمنى يا ربي يعجبكم لا فيديو ديال اليوم وتكون هاد الكيك عجباتكم، وإلا جربتوها كنتمنى تخليو ليا الراي ديالكم في التعليق. الى فيديو اخر ان شاء الله.